الغدا بتاعنا النهارده يا اخواتي بعد تعب اليوم فراخ محمره. شايفين جمالها وحلاوتها. هناكل جنبيها ايه؟ اكيد مش هناكل الصينيه فاضيه. تعالي تلاقي سخنه مولعه. شايفين الجمال والحلاوه؟ محشي كرنب فاخر من الاخر بس سخن مولع. نغرفه دلوقتي مع بعض. بسم الله. استنى نحط دي كده على جنب ونغرف. بسم الله. شايفين مولع؟ شايفين الدخان عشان لسه نازل من على النار دلوقتي حالا. بس كده كفايه. شايفين جماله بقى وحلاوته؟ بجد حاجه كده فاخر من الاخر بس هو سخن مولع. مش عارفه امسكه. ندوقه مع بعض. واو يا جماله يا جماله. بسم الله. زبده المحشيه زبده ببقك. بصراحه طعمه جامد جدا. هو ده اكل الشتاء اللي بيدفي واليومين دول ساقعه جدا. انا عارفه ان محدش هيعمل لي اللايك عشان الاكل بتاعي بسيط قوي بس اعمل ايه؟ الحمد لله على كل شيء.